مش حاطط ceinture يا زلمة. لا لا مش حاطط ceinture. لك يا خيي انت عارف قد ايه بدي اعمل فيك ضبط انا هلا؟ ايه صح. لحظة بدي تك، روح الله معك، روح. ممنونة. روح يا خيي روح. عالم بلا مسؤولية، شعب تاعي. اهلا. مرحبا وطن. يا أمورة ليه مش حاطة ceinture يا أمورة؟ بدك ضبط يا حلوة؟ لا لا، روحي الله معك، روحي الله معك، بلا مسؤولية. اهلا. تحياتنا وطن. لا ما تجلقش كثير، ليه مش حاطط ceinture؟ لا مش حاطط. ليش؟ شو بدك؟ بعمل فيك ضبط؟ لك والله كنت حاطه بس عجقة سير و عيب، ضيق لي على صدري، ما معي migraine. كون عندك مسؤولية، روح. لك خلينا اياك وطن فوق. روح الله معك، روح يا دلي على هالشعب. وطي يا عم. ايه؟ عشو عجيل يا زلمة هالدنيا هيك؟ حاطط ceinture؟ ايه. اعطيني ال ceinture اذا بتريد. والله روح لحظة. انت شوف لك شي تصوين عمل لك عليها الحاجز يا زلمة. هيك ceinture؟ النازلة قد. حبيب ابي روح الله معك. توصينا بشيء؟ مواطن مسؤول. يا خيي بيعطونا هالتياب واسعين الله وكيلك. ما بايدكم الا ما بدكم تاخذوا شيء. يلا روح اتكل على الله روح. هيدا شعب. هيدا مواطن. الله كيف بدبر يا زلمة.